هذا نسجلن على ابوي. تعال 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 تعال، جيب جيب جيب، لا سجلن على ابوك ولا شيء. صار عليكم 1,300,000، يوميا تجون تاخذون وبالدين وبالدين. هذني بعد ما تاخذون بالدين، تروح على ابوك تقول له خليه يوفي الدين اللي عليه، صار عليه 1,300,000. يلا روح. ماشي، هسه راح اروح اقول لابوي. يابا يابا. ها ابويا شنهي؟ يا هو وياك اطلع السلاح. لا يابا، شنو طالع سلاح؟ ايش عندنا حرب؟ جا شنهي؟ ايش مالك تصيح؟ يابا كرار ابو الاسواق ما طاني بالدين، وقال قل لابوك خليه يجيب الدين، ترى صار عليه 1,300,000. خله يولي، لا تخليني اطلع السلاح واروح ازرف عليهم المحل ازرف. يابا ترى ما هم حقهم، غير احنا 24 ساعة ناخذ ببلاش، قصدي بالدين. هو ايش قد قال لك؟ 1,300,000 مو؟ ايه. شلون اختلف عليهم؟ شلون؟ لقيته. تعال امشي وياي، تعال امشي. كرار، شلون تضرب ابن راجدي وتطرده من المحل وتقول له ابوك ما يعطي الدين وابوك حرامي؟ انا ضارب راجدي وقايل عليك حرامي؟ اي نعم، انت قايل لابن ابوك حرامي وضارب راجدي، وهذا خده بعد احمر. عم يقول يا الله، لا ضارب راجدي ولا مسوي له شيء، بس اجى ياخذ بالدين وصار عليكم دينه هواي، قلت له قل لابوك خليه يوفي الدين اللي عليه، ورجعت الشغلات اللي اخذهن، لا ضاربه ولا مسوي له شيء. لا عمي، انت ضاربه وغلط عليه، وهاي ما يسكت عليها. اسمعني زين، تحضر عمامك وتقول لهم يحضرون 10 ملايين فصل. عمي شنو السالفه؟ ترى احنا ناس ما ندور طلايب. ما ردنا الطلايب بس تجي قوه. عمي هسه المطلوب من عنده شنو؟ انت شو تريد بالضبط؟ عمي الله بالخير عليك، اني ما راح اكبر الموضوع، وانت متجاوز على ابني، انا راح اطيحه الك بس بشرط، لا تطلبني ولا شيء، وانت بكيفك بعد. عمي كل شيء ما اريد من عندك، والدين همين ما اريده، تريد بعد شيء من عندي؟ ها لا، هاي هي سلامتك وبطل بيبسي. مروان جيب البيبسي وتعال وراي. شو وقت تصير اللي بباله قوية ونخلص من هالنماذج؟